الحب عالم آخر، كوكب آخر، يصلح لجميع الأجناس والأطياف والألوان. لا تكوني ساذجة. السذج لا مكان لهم في هذه الدنيا. علمتي؟ كوني عاقلة. من صبر 11 سنة على فراق من يحب ثم يتعذر بأمه وبعاداته وتقاليد. الحب لا يعرف العادات والتقاليد. النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ماريا. الحب لا يعترف بجنسية ولا حد ولا حدود ولا جواز سفر. الحب عالم آخر، كوكب آخر، يصلح لجميع الأجناس والأطياف والألوان. الحب لا يمنعه أحد. اجعليه يندم 1000 مرة أنه تركك. شكرا لأنك تركتني، شكرا لأنك تخليت عني. أتظن أنني لن أستطيع العيش بدونك؟ فأنا لن أخشى رحيلك ولن أهتم، فالله أبعدك عني لأنك لم تكن تستحقني. أفضل من أن تندمي 1000 مرة أنه هو تركك. علمت؟ اجعليه يندم يندم 1000 مرة أنه قد تركك، ولا تندمي أنت 1000 مرة لأنه تركك. اجعليه هو يندم. هذا ليس حبا، هذه سذاجة. ابدأ حياتك من جديد واجعل الماضي من ورائك. الذي يريدك سيصل إليك ولو كنت في المريخ. دعوا عنكم الاعتذار. الحب أقوى قوة دافعة للوصول للمحبوب، فدعوا عنكم الكذب.